Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مازنيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي انت ولاتي اول مره تشوف القناه ديالي تيقول لك مرحبا بك تابع القناه ديالي مازنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابوني تفعل الجرس باش توصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي تخليوني ديما موتيفي، وتنبحث وتنقلاو تندير لكم دروس غادي يفيدكم او نيفو د لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. ديرنييرمون بزاف ديال الناس مابقاوش يوصلوهم لي نوتيفيكاسيون ديال لا فيديو. علاش؟ حيت السياسه ديال يوتيوب هكا، خاصك تدخل لاشين تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الوغ دخل لاشين فعل الجرس باش ما تزقل وما تضيع حتى شي درس وحتى شي فيديو، وان شاء الله تستافد وتتعلم لا لونغ بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل و افيكاس. درس اليوم ان شاء الله تتم الدروس السابقه في لا كومونيكاسيون نيفو انترميديير. درس اليوم تتم الدروس السابقه في التواصل بالنسبه للمستوى المتوسط. غادي نشوفوا ان شاء الله واحد الحاجه اليوم مهمه بزاف اللي سميتها لو بوزيسيون. لو بوزيسيون شنو هي المعارضه. فاش نبغي نعارض شي فكره ولا فاش نبغي نعارض شي حاجه، شنو هما لي زيكسبريسيون اللي تنقدر نستعملهم. الوغ حاولوا تركزوا معايا من الاول ديال لا فيديو حتى الاخر، نعطيكم السر باش تشدوا هاد لي زوتي هادو هاد لي زيكسبريسيون باش توليو نتوما كابابل انكم تقولوا دي فراز وتعارضوا دي فراز بواحد لا فاسون بواحد لا ميثودولوجي اللي هي كوريكت 100%. غادي نبداو على بركه الله. L'opposition كيف قلنا هي المعارضة. L'opposition parmi l'expression là, parmi les expressions plus utilisées في l'opposition عندنا l'expression mais اللي هو ولكن. هذا كلكم أغلبية تعرفوا ولكن mais. هو الإكسبريسيون هو mais. mais معناته ولكن. mais معناته ولكن. نعطيكم إكزومبل فيه باش تفهموا. مثلا تنقول لك، تابعوا معايا، تنقول لك elle fait froid dans le nord. Elle fait froid dans le nord, mais elle fait chaud dans le sud. Elle fait froid dans le nord, mais elle fait chaud dans le sud. كاين ولا كاين البرد في الشمال، ولكن كاين الصهد في الجنوب. نور هو الشمال، سود هو الجنوب. كاين البرد ولا درجة حرارة منخفضة فين؟ في الشمال، لكنها مرتفعة في الجنوب. اتفقنا؟ هذا درنا هنا عندي لوبوزيسيون، مي هنا عندي لوبوزيسيون فاش نهضروا على جوج ديال الحوايج انديبوندونت، جوج ديال الحوايج مستقلين على بعضياتهم. اتفقنا؟ فاش يكونوا جوج الحوايج مستقلين على بعضياتهم تستعملوا مي. نعطيكم دوطخ اكزومبل. باغ اكزومبل نقول لك آية اي ماروكان. آية اي ماروكان، مي son mari est français. آية مغربية ولكن زوجها فرنسي. آية est marocaine mais son mari est français. آية مغربية ولكن زوجها فرنسي. اتفقنا؟ هنا شنو استعملنا ليكسبريسيون مي. هذا هو أكثر تعبير تنستعملوه فاش نبغيو نهضروا على المعارضة اللي هو مي. اتفقنا؟ اللي هو ولكن. حاولوا نعطيكم السر تقيدوا هاد لي فراز باش نوريكم تعابير أخرى تما تيستعملوا فاش نهضروا على لوبوزيسيون. عندي دوطخ اكسبريسيون اللي تنستعملوهم في سميتو في التعبير على الضد. انا نقولهم لكم، حاولوا تقيدوا بعد هذا الشيء نعطيكم السر. غادي نمشيو لهاد لا فراز هادي. شوفوا معايا، تنقول لك elle fait froid dans le nord mais elle fait chaud dans le sud. كاين درجة حرارة منخفضة في الشمال ولكنها مرتفعة في الجنوب. نقدروا نقولوا بتعبير آخر تيتسمى تعبير تنستعملوه بزاف زعما في الحياة ديالنا أكثر من مي. هو تنقولوا باغ كونتر. تنقول لك elle fait froid dans le nord, par contre elle fait chaud dans le sud. Elle fait froid dans le nord, par contre elle fait
chaud dans le sud. هانتوما عاودوا نقراوها. Elle fait froid dans le nord. Par contre, elle fait chaud dans le sud. اتفقنا؟ هنا عقلوا راسكم بزاف. هذا التعبير هذا تنستعملوه هو تدخل في واحد الدرس ديال لي لونغاج، تنقولوا لونغاج كورون زعما بحال بالدارجه، فهمتوا؟ بحال تنستعملوه في حياتنا العامه، تنستعملوه. باغ كونط كاين واحد تيتسمى لونغاج فورمال، هو اللي تنستعملوه مع فاش نحترموا الناس ولا تنهضروا بواحد البوليتيز ولا بواحد الصيغه ديال الاحترام، تنقولوا عقلوا معايا نقولوا en revanche. Elle fait froid dans le nord, en revanche, elle fait chaud dans le sud. Elle fait froid dans le nord, en revanche, elle fait chaud dans le sud. عقلوا عليها حتى هذا مهم وتنستعملوه بزاف، حاولوا تعقلوا عليه راسكم بزاف. اتفقنا؟ الوغ نقدروا نستعملوا هاد لي 3 اكسبرسيون باغ كونتر مي اون ريفونش اللي تيتستعملوا بزاف هو باغ كونتر ومي، هادو هما اللي تيتستعملوا، وهذا كيف قلت لكم تيتستعمل فاش نهضروا على بواحد الطريقه اللي هي محترمه، ولا هو كلشي محترم غير فاش نهضروا في واحد السياق اللي تيكون محدود. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليهم راسكم بزاف. هادو هما التعابير الاكثر استعمالا اللي تنستعملوهم فاش نبغيو نهضروا على لوبوزيسيون. كاينين دوطخ اكسبرسيون نقدر نوريهم لكم غير باش تعقلوا عليهم. هاد لي زيكسبرسيون فاش تنهضروا على لوبوزيسيون مي فاش تنكونوا تنقارنوا او ميم طون، تنهضروا على الضد ولكن تنكونوا تنقارنوا في نفس الوقت. كاين نتمنى يكون تيبان لكم. كاين طوندي كو وكاين الوغ كو، كاين طوندي كو وكاين الوغ كو. نقدر نعطيكم دي فراز، هانتوما انتبهوا معايا. مثلا نقول لك سي l'hiver en France. C'est l'hiver en France, tandis que c'est l'été au Brésil. C'est l'hiver en France, tandis que c'est l'été au Brésil. فهمتوا ولا فهمتوش؟ زعما تنهضروا سي ليفار اون فرانس طوندي كو سي ليتي او بريزيل. زعما الشتاء في فرنسا، ولكن هناك الصيف في البرازيل. اتفقنا؟ هنا هضرنا على الضد، ولكن هضرنا على الضد باش ودرنا لا كومباريزون، درنا المقارنه. اتفقنا؟ بحال شدينا جوج ديال البلدان وقارنا بهم، قلت لك هنا كاين الشتاء ولكن في البرازيل كاين الصيف. اتفقنا؟ راه درنا الضد، ولكن هنا فيه مقارنه او ميم طون. فاش تكون الضد والمقارنه تنستعملوا طوندي كو ولا تنستعملوا الوغ كو. نقدر نقول لك سي ليفار اون فرانس الوغ كو سي ليتي اون بريزيل. اتفقنا؟ سي ليفار اون فرانس الوغ كو ولا طوندي كو سي ليتي او بريزيل. حاولوا تعقلوا عليهم، مي الاكثر استعمالا هو با كونتر مي اون ريفونش بارفوا. اتفقنا؟ هادو هما اللي خصكم تعقلوا عليهم. هادو باش نبغيو نهضروا على لوبوزيسيون، فاش نبغيو نهضروا على المعارضه. عندي جوج ديال لي زيدي وتنبغي نعارضهم. اتفقنا؟ باش نبغي ندير المعارضه بين هذه وهذه تنستعمل هاد لي زيكسبرسيون. فاش تكون عندي المعارضه مرتبطه بلا كومباريزون تندير هاد لي زيكسبرسيون هادو طوندي كو الوغ كو. حاولوا تعقلوا عليهم، نعطيكم السر. هذا درس مهم خصكم ضروري تشدوه، درس تيساعدكم سواء كتابيا سواء شفويا. خصكم ضروري تشدوا هاد لي زيكسبرسيون هادو باش تبقاو تكومونيكيو بهم، واوسي او نيفو ديال ليكريتور باش تكتب بواحد لا ميثودولوجي اللي هي كوريكت 100%. اتفقنا؟ كان معكم تزنيتي الامل، نلقى بكم في فيديوهات جايه ودروجيه. تنقول لكم السلام عليكم.